مالك يا حجة؟ مالك يا حجة؟ اش فيه؟ ماشي يا ابني، بس والله شكلك ابن حلال وما رحتش للسرقة إلا عشانك مضطر وتأكل ولادك. باين على وجهك إنك والله رجل كويس. الله يسعدك يا حجة، والله خجلتيني، الواحد مش عارف ايش يقول لك. والله هو الصراحة إنك صادقة، يعني لما أولادي والمرأة اللي قرفتني حياتي كان ما جيتش أسرق والله، وكان ما سرقتك والله، لأنك أصلا مش مستاهلة سرقة، يعني مسروقة رباني. لأنك رجل طيب ورح أساعدك. هذا هذول لك. لا يا حجة والله ما بزبط، خلي علينا، والله ما والله ما هم راجعين، أقسم بالله ما هم راجعين. وعشان ما جرحش مشاعرك وتعتبرها كصدقة، بدي إياك مقابلهم تفسر له الحلم. أحلمته قبل شوي. احكي يا حج، معك. خذي راحتك يا حج، هاني معك، أنا قاعد معك للصبح، تفضلي. حلمت إنه كنت ماشي على البحر، كنت بجري مبسوطة، فجأة شقعت بصخرة هيك وقعت على رجلي، بتطلع على رجلي لقيت فيها دم ومكسورة، قعدت أزعق يا إبراهيم يا إبراهيم، ما حدش رد. قلت يمكن صوتي واطي، خلينا أعليه بلكن يسمع. يا ابراهيم حرامي، والله وقعت ما حتسمع عليك. ولك ما لقيت اشتيسك غير ام ابراهيم. هو هذا ابنك يا حجه واسمه ابراهيم؟ اضرب اضرب بشان الله، تضرب اضرب. خلاص يا ابراهيم يما، لا يموت تحت ايديك يما، بس عزبه ما تموتوش. لا يا حجه سيبيه، يا حجه سيبيه خليه يضرب راحته وتقل. الحق علي انا، هو انا حرامي ولا مفسر احلام؟ اضرب.